السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم شاركت معكم commande اللي هو عندي فيه 4 ديال الاشكال ديال اللوز من غير الكعبه، يعني 5 شكيلات اللي هما بلديين وزوينين وما بقاوش كيداروا بزاف. هانتوما كما كتشوفوا هاد التشكيل راه كان قديم، ولكن دابا راه بشكل جديد درتو. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو باش تدخلوا la chaîne وتشوفوا كيفاش حتى الشكل اللي شفتوه مشرط حتى هو راه لوز، واخا قهوي درت فيه الكاكاو، جا راقي وزوين. هاد الشكل هو ديال ال deuxième، حتى هو خليته هكاك عادي كعب الغزال كما كتشوفوا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتتابعوه مع حلويات امينه للمناسبات باش تشوفوا الجديد ديالي، وشكرا لكم.